نريد نعرف تؤمر. هاي المشكلة المستعصية في مطارات العراق، تأخر الحقائب. اعطينا فد شيء فد يقنعنا. قصير. هسه بالاجراءات الامنية انه صارت المفروض مثلا المغادره، المسافر يجي يسلم جنطته الى ابو لا لا. ال counter. من يرجع. من يرجع. مواطن من اجى، احنا نحكي لغاية البارحة اكو مواطن فيديو نشر قال تفضلوا. لا. صار لي كذا وقت. هي قضية ازمة صار لها سنين. دائما احنا مشكلة الجنط بالذات ما تغير. بس بالعراقي. بالمطارات باقي العراقية. الشركات لا. فهي جزء من التقصير، من السياقات الخاطئة اللي موجودة في عمل الشركه، هذه هم تخليها ضمن اهتماماتك وتبحث شنو المعرقلات. هذه مسالة ال K9 يفترض ما تتجاوز دقيقتين ثلاثه، مو نص ساعة المواطن قاعد ينتظر والله حتى لم تطلع الجنطه مالته، وهذا المشهد.